السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادا نخدم معكم لاباج 174 اللي العنوان ديالها هو exprimer l'opposition et la concession، يعني التناقض والمعارضة. نمشيو نقراو هاد دو ريبليك. j'observe et je découvre. هنا عندنا بول اولا ريبليك. لو كريمينيل هنا اجون غاري هو اللي كيهضر هنايا باش تفرقوا. لاجون غاري هو اللي كيهضر. شنو قال لنا؟ لو كريمينيل اي سون دوت فريد. قال لهم لو كريمينيل يعني المجرم بدون شك هو فريد. il vit sans lumière et il se comporte comme un vampire. قال هنا كيشوف بلا ضوء اون بليس تو سا، يعني il se comporte وكيتصرف بحال شي ان فامبير، بحال شي مصاص دماء. L'inspecteur Gistan شنو قالو؟ قالو مي imiter un vampire n'est pas une preuve. قالو تقليد يعني ان فامبير ماشي دليل. une preuve هي دليل، يعني ماشي دليل. ميم سي سيل ام vivre dans le noir، يعني في نفس الوقت كيبغي يعيش في الظلام. et ne pourrait être le vrai criminel، يعني ماشي بالضرورة أنه يكون هو لو كريمينال يعني المجرم. استغفر الله. نمشيو للكيسيو ديال لي كومب ديال هاد لي ريبليك هادو. واحد شنو قالوا؟ اولا قالوا ريبون او كيسيون. عقلوا هاد الاسئله هذا ريبون او كيسيون. هاد الاسئله هادو بحال حسبوه كادو بانهم يعطوهم لكم في الجهوي اولا في الفروض ديالكم. قال كي بارل، شكون اللي كيهضر؟ اجون غاري هو اللي بدا الهضره. اجون غاري مع من كيهضر؟ اكي مع جيستان، انسبكتور جيستان. دوكي على من كيهضروا على فخيت. نمشيو ثانيا. قالك لي دو زونكيتور سونتيل داكور سير ليدونتيتي دي كريمينيل. قالك هاد لي دو انكيتور يعني هاد جوج محققين واش هما متفقين على هويه الكريمينيل، يعني واش متفقين على شكون هو القاتل؟ نو. كل واحد شنو كيقول؟ الاخر كيقول راه سون دوت راه فخيت، والاخر كيقول له راه ماشي دليل. هنا نو et ne sont pas d'accord sur l'identité du criminel، يعني ما متفقينش على l'identité ديال الكريمينال، على الهويه ديال لو كريمينال. ثالثا قالك دون لا بروميير بول، باش قلت لك كيتسماو بول ولا ريبليك، يعني بول هنا مسمينهم بول يعني ما تدوخوش. لقيتو هذه راني دايره لكم اولا ودايره لكم ثانيا باش ما تدوخوش. يعني بروميير بول سير كيل في سي بازي غاري بور سوبسوني فريد، يعني باش تعرفوا بان الريبليك الاولى هي ديال غاري، حقاش انا قال لك يعني غاري هو اللي كيهضر، باش تعرفوا وتاكدوا بانه الريبليك هذيك اللي دايره لكم فيها واحد هي ديال غاري، يعني اللي جايه على اليمين ملي كتكون كتقرا الكتاب جايه على اليمين هي واحد ديال الهضره ديال اجون غاري. شنو قالوا هنايا؟ قالك دون لا بروميير بول سور كيل في سي بازي غاري بور سوبسوني فريد. قالك يعني في هاد الريبليك الاولى شنو هي الحاجه اللي تبازا عليها باش يدين فريد؟ شنو هي اللي قال هنا؟ قال غاري سي بازي بور سوبسوني فريد car لحقاش il vit sans lumière et se comporte comme un vampire. لحقاش هو كيشوف بلا ضوء ويعني يمكن له يعيش في الظلام عادي، و اون بليس دو سا هو كيتصرف بحال ان فامبير. يعني هادو هما المعطيات اللي تبازا عليهم غاري. يعني شنو هو الحدث؟ قال لنا لو في كاين في. نمشيو رابعا. قالك كيل élément l'inspecteur quel élément l'inspecteur a-t-il inventé pour rejeter l'hypothèse de son coéquipier؟ قالك شنو هي شنو هو العنصر الانسبكتور اللي قالوا، يعني شنو هو الحاجه اللي رفضها؟ فهمتي شنو هي الفرضيه اللي رفض الانسبكتور؟ يعني الانسبكتور هو جيستان، هنا كنسميو الانسبكتور هو جيستان. شنو هي الفرضيه اللي يعني لحقاش دابا ديك الهضره اللي كيقول دابا مسيو غاري ولا اجون غاري، يعني هادو يعني فرضيات. يعني شنو هي الحاجه اللي قالها؟
يعني الصديق ديال هذيك كوي كيبي، يعني هو الصديق ديالو ولا المرافق ديالو، يعني اللي معاه في نفس المهمه. شنو هي الحاجه اللي قال؟ هي مي ايميتي ان فامبير ني با ان بروف. قالوا هنايا يعني ولكن تقليد فامبير ماشي دليل. يعني هذه الفرضيه اللي قالها، يعني كتدل على الرفض ديالو، يعني غوجوتي ليبوتيز، اللي كتغوجوتي ليبوتيز، يعني الفرضيه اللي كترفض الفرضيه اللي قالها اجون غاري. خامسا قالك entoure dans la deuxième boule le moyen utilisé pour exprimer son opposition. قالك شنو هي في لا دوزيام، شنو هي اللي عندنا في دوزيام غيبليك او لا بول، في هذيك الهضره ديال يعني الهضره ديال جيستان الانسبكتور جيستان. شنو هي الموين اللي استعمل فيك باش يستعملنا يعني المعارضه؟ شنو هي مي كنستعملوها في المعارضه. نمشيو للسادسة complète le tableau suivant à partir de la deuxième boule. غادي قالك هنا بالضبط محددين يعني باش غادي نعمرو هاد المعطيات. دوزيام بول عندنا كنت نمشيو تعمرو بروميير، يعني في الهضره ديال انسبكتور جيستان. قالك اوتيل دو لا لونغ ايتيليزي، شنو هي يعني الاداه اللي استعمل؟ هي مي و ميم سي، يعني اوتيل دو لا لونغ، يعني هذا الدرس ديالنا اللي هو ديال لوبوزيسيون استعمل مي و ميم سي. لو في اكسبتي، شنو هو الحدث اللي يعني اللي يعني مقبول؟ اكسبتي اليم فيفر دون لو نوار. شنو هو لو في rejeté يعني اللي مرفوض، اللي هو ني با ان بروف مي ايميتي ان بروف. شنو هنايا قالك ني با ان بروف يعني ماشي دليل، مي ايميتي ان شنو تسمى ان فامبير، يعني ماشي يعني التقليد ديالو ماشي سي ان فامبير. مي ايميتي ان فامبير ني با ان بروف. نمشيو جو كومبرو. قالك كوش لا بون كاس. Tout le monde croit qu'il est le vrai coupable. Alors, هنا غادي نكوشيو على l'opposition la concession. قالك tout le monde croit qu'il est le vrai coupable alors que sa maman pense qu'il est innocent. قالك هنا العالم يعني كل شيء tout le monde كيظن بأنه هو القاتل الحقيقي، alors que في حين أن sa maman pense qu'il est innocent يعني بريء. يعني كلشي كيقول بانه هو المجرم، ولكن الا مامو اللي كتقول بانه بريء. شنو هنا لوبوزيسيون المعارضه؟ هنا قالك بيان كي سوا انتيليجون elle n'a pas pu résoudre l'énigme. قالك يعني بالرغم من انه ذكي elle n'a pas pu الا انه ما قدش يحل اللغز لينيغم، يعني شي حاجه غير متوقعه. ملي كتكون شي حاجه غير متوقعه كنستعملوا لا كونسيسيون. لا كونسيسيون كتكون شي حاجه غير متوقعه، يعني سي ان ريزولتا اناتوندي. شنو هنا قالك هنا عاوتاني في ثالثا elle est très sévère comme juge pourtant tout le monde l'apprécie. قالك هنا elle est très sévère يعني هو صارم comme juge pourtant بالرغم من pourtant tout le monde l'apprécie وبالرغم من ذلك يعني كل شيء كيبغيه، يعني واخا هو صارم كل شيء كيبغيه. شنو هنايا لوبوزيسيون المعارضه. malgré le son de l'observation l'inspecteur يعني بالرغم من ان عنده الملاحظه يعني لو سون يعني عنده الحس ديال الملاحظه l'inspecteur n'a pas remarqué des pas sur la scène du crime. يعني بالرغم من ان عنده حسن الملاحظه l'inspecteur ما غوماركاش الخطوات اللي كانوا في مسرح الجريمه. لا كونسيسيون يعني شي حاجه غير متوقعه، يعني واحد كيكون عنده حسن الملاحظه كيلاحظ.
ثانيا place les mots soulignés dans l'exercice 1 dans le tableau suivant. يعني هاد عندنا هنايا لي مسولينين يعني مسطرين عليهم غادي هما نصوبوهم في هذا لو طابلو هذا. alors que bien qu'il pourtant malgré هادو نستفوهم في هذا لو طابلو. قالك لي مويان امبلويي سويفو كل وحده شنو كيكون موراها، يعني فاش كيكون متصرفين لي فيرب اللي كيكونوا موراها بحال سي بجون كونديسيونيل بحال هكذا كيكون فيه الشروط. هنا ملي كتكون عندنا الوغ كو يعني شنو عندنا في الاخرى الوغ كو مي بار كونتر اون ريفونش هادو كيكونوا عندنا كنتبعوهم بمود انديكاتيف. ملي كيكون عندنا كواكو او بيان كو اللي هي في الجمله الثانيه في الطابلو اللي عندنا في جو كومبرو اللي في الاولا كتكون متابعاها دي مود سبجونكتيف. و بالنسبه لبورتون او مالغري اللي عندنا في الجمله الثالثه والرابعه و اون ديبيتو كيكون موراهم نو كيف ما كتشوفوا هنايا. قالك مالغري لو سون سي ان نو. وعندنا pour tout le monde لو موند تاهي سي ان نو يعني كيتبعها نو. يعني هادشي يعني كيخليك تزيد تبازا وزويون. المهم جو retiens faire une concession signifie exprimer un accord partiel qui n'est pas total avec une opinion ou une idée donnée. La concession fonctionne de la manière suivante. قالك la concession يعني شنو هنايا شنو قالك affirmation de départ كيكون هنا certains pensent que beaucoup de gens croient que selon certains d'après une opinion communément admise. يعني كيكون عندنا واحد الفكره. الكونسيسيون هما دوك اللي كيكونوا عندنا سيرت سون دوت يعني بدون شك كما استعمل لاجون غاري في الريبليك ديالو قال سون دوت فريت. هنا كونسيسيون effectivement j'admets que je reconnais que je veux concède que je veux l'accord que désaccord عندنا مي cependant ni ne moi. وعندنا جيستيفيكاسيون كنعطيو شي اكزامبل. هنا شنو لحق شوف غير في الريبليك ديال لو لاجون غاري قال لو كريمينال سون دوت فريد قالو بدون شك هو فريد. élevé وعطى الدليل جيستيفيكاسيون شنو قال élevé sans lumière et elle se comporte comme un vampire. وعطى لي اكزامبل قالوا لحقاش هو يعني ماشي غير قالوا راه بدون شك وسكت قالوا ولحقاش élevé لحقاش هو كيشوف بلا ضو en plus de ça il comporte comme un vampire. ما قالوش en plus comme ça. المهم يعني ولكن هذا هو المعنى ديالها elle se comporte comme un vampire ولكن كيتصرف بحال شي un vampire. ونوقف معكم هنايا باش نكمل معكم هادشي هذا. المهم نوقف معكم حد هنا. المهم كنتمنى تكونوا فهمتوه. بغيتوني نزيد نكمل لكم البارتي خليو ليا في كومونتير ونكمل لكم. مرحبا وبالتوفيق لكم ونتمنى لكم النجاح. وما تنساوش ليا اللايك والاشتراك اللي مازال يلا دخل جديد. او بون كوراج.